أهلا أهلا. ده الفستان الأسهل على الإطلاق. فستان ما فيهوش باترون ولا مقاسات ولا حسابات، وبيتعمل لأي عمر في 5 دقايق فقط. فلو مهتمة بالمحتوى دوت اعملي لايك للفيديو، ولو أول مرة تشوفي قناتي اعملي اشتراك في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة. ده قماش فسكوز بكنار، ممكن تستخدمي العادي، أنا كده كده ما استخدمتش الكنار أصلا. هنتني القماش بالشكل دوت كده، وش في وش، بورصل على بورصل، ونتنيه مرة كمان بحيث يبقى القماش متني عندي 4 طبقات بالشكل دوت كده. الفسكوس طبعا لازم يتبل مية قبل ما نشتغل بيه لان هو بيكش. ممكن تستخدمي خامة تانية غير الفسكوس عادي جدا، خامة صيفي طرية عشان تبقى مناسبة للموديل دوت. الاطراف عندي مش مظبوطه فهظبطها قبل اي حاجه، هسويها بالشكل دوت كده، اقص على الخط دوت وكده ابقى سويت الاطراف بتاعتي. استخدم فستان قط يبقى مظبوط على البنوته بتاعتي، لان زي ما قلنا مش هنستخدم باترون. هناخد الفستان بتاعنا نتنيه بالشكل دوت كده، نتني جيرو الكم 2، يعني جيرو الكم دوت محتاجه اقسمه بالنص بالشكل دوت كده، احط بدايته على نهايته بالطريقه دي كده، من الناحيه دي ومن الناحيه التانيه، واثبتهم بدبابيس، لان انا عندي الفستان بحمالات مش قط، فمش محتاجه الجزء اللي فوق دوت، فبقسمه 2 بالشكل دوت كده. هنتني الفستان مرة كمان بحيث يبقى 4 طبقات، زي ما أنا عاملة القماش 4 طبقات، الجيرو على الجيرو، خط الجنب على خط الجنب، وابتدي أحط المتن المقفول على المتن المقفول. لو أنا مش عايزة كشكشة في الأمام والخلف، بس أنا عايزة كشكشة، فهبعد الفستان عن المتن المقفول حوالي 5 سنتي كده، وأسيب 2 سنتي من فوق علشان الجزء اللي هيتني وهيتدكك فيه الحمالات. يعني أحط الفستان بالطريقة دي كده، وهعمل علامات حوالين الخط دوت وجيرو الكم، وهعلم حتة صغيرة من خط الجنب بالشكل دوت كده. باخد المقاس دوت لان انا بحتاجه بعد شوية. المقاس دوت 11 سنتي اللي هو الخط العلوي دوت، اشيل منه 2 سنتي يبقى 9، 9 في 2 ب 18، لان القماش متني. هنفهم الكلام دوت بعد شوية. طيب انا بشيل ال 2 سنتي دول ليه؟ لان انا بعمل بحمالة، فعلشان الحمالة ما تقعش من على كتف البنوتة بحفر الجيرو شوية. فبعد ما عملت الجيرو دوت هدخل 2 سنتي واعمل جيرو جديد. ده اللي انا بعمله دلوقتي حالا، هو خط ديل الفستان او خط نهاية الفستان. اعمليه على ديل الفستان اللي عندك، بس انا الفستان اللي عندي قصير شوية فنزلت عنه. ماشي. بعد كده بشيل الفستان ده خلاص ما بقتش محتاجاه، بحفر الجيرو بتاعي 2 سنتي زي ما قلنا، ده لان الفستان بحمالة فمحتاجة تدخلي حفرة الكم شوية بحيث الحمالة ما تبقاش واقعة او ما تبقاش متحرفة على مفصل الكتف. ماشي. باخد المقاس دوت اللي هو ربع الصدر او ربع عرض الصدر، وبحطه على خط الديل وبزود عليه شوية علشان الوسع. تزودي 5 سنتي، تزودي 10 سنتي، تزودي 4 سنتي، يعني خليكي في الرينج دوت، ما تقليش عن 3 سنتي وما تزيديش عن 10 سنتي. ربع الصدر كان 19، زودت عليه 4 سنتي بقى 23، وهوصل نقطة الصدر بنقطة الديل بخط مستقيم بالشكل دوت كده، وهيبقى دوت خط الجنب. ال2 سنتي اللي انا سايباهم للباكيه بتاعه الحمالات فوق اللي هيتدكك فيها الحمالات، هسيبهم زي ما هما وازود سمحات خياطه 1 سنتي، واقص بالشكل دوت كده. كده انا قصيت امام وخلف الفستان. طبعا الباكيه دي هتتني بالشكل دوت كده. ماشي. دلوقتي هحضر الحمالات بتاعتي. انا قررت في اللحظه دي ان انا اعمل الحمالات من اللون الساده اللي في القماشه. ماشي. انتي ممكن على فكره الحمالات تعمليها بلون مخالف، لو الفستان منقوش تعمليها ساده، لو الفستان ساده تعمليها منقوش، او تعمليها من نفس الفستان عادي جدا. دلوقتي انا بقص الجزء الساده اللي تحت الكنار دوت علشان اعمل منه الحمالات. انا محتاجه حمالتين 90 في 4 سنتي. ماشي. يعني قطعتين من القماش، طول كل واحدة منهم 90 سنتي وعرضها 4 سنتي. حمالة هتستخدم للأمام وحمالة هتستخدم للخلف. تخيلي ان احنا كده قصينا الفستان خلاص، هنبتدي نقفله، واول حاجة هنقفلها هي الحمالات. ماشي. الحمالة عندي 4 سنتي، انا عايزة عرضها 1 سنتي فقط، فهتني
بالشكل دوت كده، الطرف بتاعها 1 سنتي لجوه، وبعدين اتني سنتي يمين وسنتي شمال. ماشي، يعني زي ما اكون بطبقها بالشكل دوت كده من كل النواحي. اديني تنيت سنتي اهو من الحرف، وبعدين سنتي يمين وسنتي شمال، وهتني الاتنين على بعض بالشكل دوت كده، وهبتدي اقفلها من كل الجوانب. هقفلها شيمة على مسافة 1 ملي بالطريقة دي كده. ببتدي من المتن المقفول بالشكل دوت كده، بخيط على مسافة 1 ملي فقط، يعتبر بخيط على الحرف، وهغرز الإبرة برضو في النهاية قبل 1 ملي، والف الحمالة واكمل خياطة بنفس الطريقة. على فكرة لو انت مبتدئة ما تعمليش زيي، ثبتيها بالدبابيس الاول علشان يبقى سهل عليكي وانت بتخيطي. ما تبقيش مركزة في ان انت تظبطي الحمالة، انت تبقي مركزة في الخياطة فقط. زي ما عملت في بداية الحمالة هعمل في النهاية، هتني 1 سنتي كده لجوه بتاع الطرف، هتنيه لجوه، وبعدين اتني سنتي يمين وسنتي شمال، واقفل برضو الناحيتين على بعض بالشكل دوت كده، واقفل الحمالة. كده احنا جهزنا الحمالتين، هنبتدي نجيب الفستان بتاعنا عشان نشتغل فيه. انا عندي الخط العلوي دوت هعمله اوفر علشان هيتني بعد كده زي ما قلنا، وهيتدكك فيه الحمالات. وبعد ما عملناه اوفر هنتني ال2 سنتي دول بالمكوى علشان يسهل عليا الشغل، وهنقفل الجناب بتاعة الفستان. يعني هناخد الفستان بتاعنا نحط امام على خلف، وش في وش، ونقفل خطين الجنب عادي جدا على مسافة 1 سنتي، علشان احنا كنا سايبين سماحات خياطة 1 سنتي. وبعد ما اقفلهم هعملهم اوفر واكوي، واعمل كمان اوفر للديل. قفلت الجناب وعملتها اوفر وكويتها، وكمان عملت اوفر للديل. وقبل ما اقفل الباكية اللي فوق لازم اشطب الجيرو. هشطبه تانية في تانية كده، تانية ربع سنتي في ربع سنتي، لان احنا شغالين على جزء منحني، فما ينفعش اكبر التانية. اصغر تانية تقدري تجيبيها تانية في تانية، وتخيطي على الحرف بالشكل دوت كده. والباكية مفرودة، ما ينفعش تعملي والباكية متنية، يعني تفردي التانية اللي انت تانيها بالمكوى قبل ما تشتغلي، علشان الباكية ما تتقفلش، لان لو اتقفلت مش هتعرفي تدككي الحمالة فيها. وهبتدي دلوقتي ان انا ادكك الحمالات دي في الباكية من فوق. انا عندي حل من اتنين، يا اما اخيط الاول وبعد كده ادكك الحمالة، يا اما احط الحمالة وانا بخيط. بس خلي بالي وانا شغالة ما ينفعش ان انا ادوس على الحمالة دي بالابرة، ابقى ماشية جنب الحمالة مش عليها، يعني الابرة ما تنزلش ابدا جوه الحمالة. لو تفتكري الجزء ده احنا كنا قايسينه اول ما ابتدينا القص، كان طالع 18 سنتي، فلازم الجزء دوت يبقى 18 سنتي. ده هيبقى الدليل بتاعي في تدكيك الحمالة، ان انا اخلي الكشكشة لا تتعدى 18 سنتي.
ماشي، اخلي عرض الخط اللي فوق دوت 18 سنتي، وهثبت من البداية ومن النهاية بدبابيس. هثبت عند الدبابيس دي بمكنة الخياطة، بحيث الحمالة دي ما تفضلش تروح وتيجي والبنوتة لابساه. ولازم كمان الطرف الحر في الحمالة يمين وشمال يبقى قد بعضه، يعني تحاولي توسطني الحمالة تخليها في النص بالشكل دوت كده.